السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم في تتمة الامتحان الجهوي لجهة طنجة الطوال الحسيمة خيار فرنسية. الجزء الثاني، إذا توقفنا في الجزء الأول عند الاستدلال العلمي والتواصل الكتابي والبياني. Partie 2 raisonnement scientifique et communication écrite et graphique. التمرين الأول: L'homme réagit aux stimulations de son environnement grâce à son système nerveux. Il en reçoit des informations et peut agir avec une réaction motrice volontaire ou involontaire. Pour connaître les différents organes impliqués dans la réalisation d'un réflexe, nous considérons les données suivantes. إذن هذا التمهيد يقول على أنه الإنسان يتفاعل أو يتلقى مجموعة من المثيرات والمنبهات من محيطه بفضل جهازه العصبي. يستقبل هذه المعلومات ويتفاعل معها عن طريق إنجاز حركات إرادية أو لا إرادية. لمعرفة الأعضاء المتدخلة في إنجاز الحركات اللا إرادية اللي هي الانعكاس لو ريفلكس، nous considérons les données suivantes. نعتبر المعطيات التالية. Trois groupes de grenouilles sont préparés: groupe A, groupe B, groupe C. إذا قمنا بتحضير 3 مجموعات من الضفادع. Le groupe A dont le système nerveux est intact. d'un groupe A جهازه العصبي سليم، لم نجد عليه أي تغيير. Le groupe B dont l'encéphale et la moelle épinière sont détruits. Donc المجموعة الثانية الدماغ والنخاع الشوكي قمنا بتخريبه. والمجموعة C dont l'encéphale a été détruit mais la moelle épinière laissée intacte. مجموعة C قمنا بتخريب الدماغ ولكن la moelle épinière بقات سليمة، laissée intacte، بقيت سليمة ما غيرناهاش، لم نقم بتخريبها. السؤال الأول: choisis parmi ces deux groupes de grenouilles A et B et C celles qui n'ont aucune activité nerveuse. إذا من بين هاد ثلاثة المجموعات شنو هي المجموعة اللي ما يمكنش دير حتى شي نشاط عصبي، ما يمكن دير لا حساسية شعورية لا تحركية إرادية ولا تحركية لا إرادية. نعم، بطبيعة الحال هو لو جروب B، لأنه هو لو جروب dont l'encéphale et la moelle épinière ont été détruits. هو الجروب اللي ما عندوش المراكز العصبية كلها خربنا الدماغ وخربنا النخاع الشوكي. وحنا كنعرفوا بأنه l'encéphale c'est le centre nerveux de la sensibilité consciente et de la motricité volontaire, alors que la moelle épinière est le centre nerveux du réflexe. هنا غيكون la réponse هو B. Donc غنديرو le groupe B هو le groupe اللي ميمكن ليه ينجز حتى شي activité nerveuse. Pour mettre en évidence les organes mis en jeu lors d'un mouvement réflexe, des expériences ont été effectuées sur l'un de ces groupes de grenouilles. Les résultats sont consignés dans le tableau suivant. لمعرفة الأعضاء المتدخلة في الانعكاس، تم إنجاز مجموعة من التجارب على إحدى هذه المجموعات كما يبين الجدول التالي. الجدول ممكن تقراو من بعد هذه التجارب بشكل سريع باش لكي لا أطيل عليكم نعطيكم فكرة. إذا التجربة الأولى قمنا بإهاجة الطرف الخلفي الأيسر وقمنا بإهاجة الرجل باستعمال حمض مخفف، أعطتنا نتيجة فليكسيون دو لا بات غوش، ثاني الطرف الأيسر. التجربة الثانية قمنا بتخدير الجلد ووضع الرجل الضفدع في محلول حمضي، فلاحظنا بأنه ليس هناك أي رد فعل. التجربة الثالثة قمنا بقطع العصب الوركي en section le nerf sciatique ديال الرجل اليسرى، ثم on excite son bout central، نقوم بإهاجة طرف النهاية المركزية، نتيجة فليكسيون دو لا بات بوستيريور دغوات. حنا ملي كنهيجو النهاية المركزية ديال العصب الوركي الرجل اليسرى كتحرك الرجل اليمنى، وملي كنهيجو لو بو بيريفيريك تنهيجو النهاية المحيطية ديال الرجل اليسرى كتحرك نيت الرجل اليسرى. إذن هاد نفس التجارب راه هما اللي درتو في الدرس الفقرة ديال الانعكاس الشوكي ديال لو ريفلكس. إذا ما كاين حتى شي جديد هنايا باش ما تشوفوا الجدول وتخلعوا، راه نفس التجارب. إذن هذا ما بقاش ولا بحال استرداد معارف ليس استدلالا علميا بالنسبة لهذا الامتحان. On détruit seulement la moelle épinière de la grenouille pour on trope ces deux pattes
postérieure gauche et droite dans une solution acide diluée. نقوم بتخريب النخاع الشوكي ديال الضفدعة، ثم نقوم بغمر الطرفين معا في محلول حمضي مخفف، فنجد بأن هناك عدم إنجاز أي حركة aucune réponse، ما كاين حتى شي رد فعل. السؤال الأول: à partir des données de tableau, sur quel groupe de grenouilles on a réalisé ces expériences? Justifiez votre réponse. إذن اعتمادا على هذه المعطيات اش من ضفدع اللي قمنا بإنجاز التجربة عليه. دونك بطبيعة الحال ما غاديش تكون لو جروب بي. علاش؟ لأن لو جروب بي عنده لونسيفال مخرب ديجا وعنده لا مويل ايبينيير مخرب، وهنا تيقول لنا on a détruit la moelle épinière، دونك ماشي لو جروب بي. هنا باش ننجزو هاد التجارب ديال لو ريفليكس كنجزوهم على على تجارب ديال على تفاضع عفوا اللي كتكون مخربة الدماغ. دونك هنا لو جروب اللي عندنا فيه الدماغ مخرب هو لو جروب سي. Donc groupe C dont l'encéphale a été détruit mais la moelle épinière laissée intacte. Donc هنا تجربة قمنا بإنجازها على لو جروب C car c'est un groupe de grenouilles spinales. groupe de grenouilles décérébrées. مجموعة ديال الضفادع اللي هي مخربة الدماغ هي اللي كنجزو عليها هاد التجارب اللي كتكون تجارب ديال الكشف عن أعضاء المتدخلة في الانعكاس. سؤال باء: quel type d'excitation utilisé dans ces expériences؟ شنو هو أنواع الإهاجات المستعملة؟ دونك ملي كنستعملو لاسيد دونك هادي سي اون اكسيتاسيون شيميك، وهنا lorsqu'on excite le nerf sciatique كنستعملو تيار كهربائي، دونك كنستعملو اون اكسيتاسيون إلكتريك باش نهيجو داك لو نير سياتيك. دونك هنا من السؤال راه كيعطيك إشارة كال تيب، ماشي بغينا واحد، بغينا بليزيور تيب. شنو هما هاد لي تيب اللي كاينين في هاد ليكسبيريونس؟ درنا دو تيب، دونك excitation chimique en utilisant de l'acide et excitation électrique اللي درنا به l'excitation lobo central ou lobo périphérique ديال le nerf sciatique. C: tirer une conclusion de chacune des expériences. من 1 حتى 5 غنديرو استنتاجات ديال كل تجربة. Excitation de la patte postérieure gauche de la grenouille avec une solution acide diluée. Flexion de la patte gauche. إذن عندنا هنايا une grenouille اللي هي ديسيريبري، ضفدعة مخربة الدماغ، وملي كنديرو لها الإهاجة كتنجز الحركة. إذن شنو هو الاستنتاج اللي كنستنتجو؟ بطبيعة الحال كنستنتجو بأنه الدماغ ما عنده حتى شي علاقة بهاد النوع ديال الحركات، لأنه واخا الضفدعة مخربة الدماغ قامت بإنجاز الحركة. دونك هنا le cerveau n'intervient pas dans le réflexe médulaire. الدماغ ou bien l'encéphale plutôt، غنديرو l'encéphale n'intervient pas dans le réflexe médulaire، لا يتدخل في الانعكاس الشوكي. السؤال الثاني أو التجربة الثانية: عندما نقوم بتخدير الجلد نلاحظ بأنه ما كاين حتى شي نتيجة، هذا كيعني بأنه الجلد يتدخل في الانعكاس. دونك غنقولو comme conclusion: la peau intervient dans le réflexe médulaire. Le rôle ديالو il intervient comme des récepteurs اللي هما sensoriels، مستقبل حسي ديال الجلد يتدخل في الانعكاس ويلعب دور مستقبل حسي. en section le nerf sciatique، ملي كناخدو لو نير سياتيك وكنهيجو لوبو سونطرال كنلاحظوا بأنه كتحرك الرجل اللي في الجهة الأخرى. هنا باش كنعرفوا الطور ديال هاد العصب، عندما نقوم بإهاجة العصب الورقي وكنهيجو النهاية المركزية، النهاية اللي مرتبطة بالمركز، كنلقاو بأنه السيالة كتمشي للمركز، كتمشي للنخاع الشوكي، ومن النخاع الشوكي كتدوز للرجل اللي كاينة في الجهة الأخرى، الرجل اليمنية. هنا هيجنا العصب اللي كاين في الرجل اليمنية، مشات السيالة للنخاع الشوكي، ومن بعد النخاع الشوكي عاد مشات للرجل اليمنية. إذن السيالة اللي كتمشي في اتجاه المركز، دونك هداك لانفلو نيرفو اللي كيمشي في اتجاه لو سونتر كنسميوه انفلو نيرفو اللي هو تري بيان
sensitif. دونك هذيك السيالة العصبية المركزية اللي هي حسية ديما كتمشي تنقل في اتجاه المركز. إذن هنا كنكتشفوا بأنه هذا العصب الورقي هو عصب حسي، لأن السيالة نقلت في اتجاه المركز. دونك le nerf sciatique est un conducteur sensitif. بخلاف هنا عندما نهيج النهاية المحيطية lorsqu'on excite le bout périphérique. النهاية المحيطية يعني النهاية المرتبطة بالعضلة. ملي كنهيجو النهاية المحيطية ديال العصب اللي مرتبط بالرجل اليسرى، كنلاحظوا بأنها كتحرك الرجل اليسرى، يعني أنه نقلت السيالة من العصب في اتجاه العضلة ديال نفس الرجل. السيالة التي تنقل في اتجاه العضلة يعني من المركز نحو المستجيب du centre nerveux vers l'organe effecteur، هذيك كتكون السيالة اللي هي حركية. دونك ان انفلو نيرفو اللي هو موتور. دونك هاد العصب اللي هو لو نير سياتيك كيلعب في هاد الحالة ان كونديكتور اللي هو موتور. دونك هاد التجربة 4 كتبين لينا بأنه لو نير سياتيك بلوتو est un conducteur moteur، هو موصل حركي. وكما شفتو في الدرس راه هو il est à la fois conducteur sensitif et moteur. donc c'est un nerf اللي هو mixte، عصب اللي هو مختلط ولا مزدوج. تجربة 5 ملي كنخربوا النخاع الشوكي ما كتكون حتى شي نتيجة، هذاك يعني بأنه النخاع الشوكي تيتدخل في الانعكاس، وكتعرفوا بأنه كيلعب الدور ديال لو سونتر نيرفو. دونك لا مويل épinière et le centre nerveux du réflexe médulaire. دونك هادو هما الاستنتاجات اللي غنديرو في هاد الفقرة، وهاد الاستنتاجات راه سبق ليكم شفتوهم في الدرس، يعني ما كاينش شي حاجة جديدة، كتعاودوا تكتبوا نفس الاستنتاجات اللي استخرجتوها مسبقا. سؤال 4 réaliser un schéma annoté de l'arc réflexe. إذا مطلوب منك هنا دير خطاطة ديال قوس الانعكاس en utilisant des figures géométriques، تستعمل سميتو رسومات هندسية، إطارات يعني مستطيلات des figures et des flèches pour représenter les éléments intervenant dans la réalisation du réflexe. دونك غدير ديك الخطوطة اللي شفتي ديال الانعكاس. دونك غنبداو بلابو ونضيفو لو رول ديالو. دونك كيلعب دور مستقبل حسي، ان ريسيبتور اللي هو سونسوريال. من بعد دونك ابري ليكسيتاسيون ديال لي ريسيبتور سونسوريال، دونك لانفلو نيرفو كينتقل عبر دي فيبر نيرفوز اللي هما سونسيتيف، وممكن تحددو بالضبط وديرو بانه راه كاينين في الجدر اللي هو الخلفي. من بعد كنمشيو لا مويل épinière اللي هو لو سونتر نيرفو، النخاع الشوكي، وهنا كيتوقع لا ترانسفورماسيون دو لانفلو نيرفو اللي هو سونسيتيف لانفلو نيرفو اللي هو موتور، وكيتنقل عبر دي فيبر نيرفوز اللي هما موتريس، دونك اللي كيلعبوا دور ديال كونديكتور موتور. في اتجاه بطبيعة الحال لو موسكل اللي كيلعب الدور ديال لورغان افيكتور. دونك هنايا السؤال الاخير في الجهاز العصبي. من بعد غنمروا الجهاز المناعاتي. دونك التمرين الثاني exercice 2. certaines personnes souffrent d'intoxication alimentaire en mangeant des aliments contaminés par des bactéries flagellées, les salmonelles en particulier. وعطينا le nom ديال هاد les salmonelles S salmonelle enteritidæ. Afin de mettre en évidence le mécanisme de défense du corps contre ces bactéries pathogènes, on propose les données expérimentales suivantes. هنا كتعطينا واحد النص كيبين لنا بأنه بعض الأشخاص يعانون من تسممات غذائية عن طريق تناول أغذية اللي هي ملوثة بواحد الجراثيم اللي هي دي بكتيري فلاجيلي. دونك بكتيريات اللي عندها أصوات بحال الشكل ديال لي سالمونيل. وباش نعرفوا كيفاش كيتدخل الجسم ضد هاد البكتيريا كيعطيونا هاد لي زيكسبيريونس اللي عندنا هنايا. بروميير اكسبيريونس دي سوريسين
Donc, فئران سليمة reçoivent des injections répétées d'un même antigène qui sont les flagelles de la bactérie salmonelle. Donc خدينا فئران اللي هي سليمة وحقناها بدوك الأصوات ديال البكتيريا ديال السالمونيل. On constate une production d'anticorps dans le sang dirigée contre les flagelles de cette bactérie. Donc نلاحظوا إنتاج مضادات أجسام في الدم موجهة ضد البكتيريا. السؤال الأول: déterminer le type de réponse immunitaire impliquée dans ce cas. Justifiez votre réponse. المطلوب هو تحديد نوع الاستجابة المناعاتية. أنا ديما كنقولوا بأنه يا إما في التمرين كنلقاو بأنه كاينة 3 تيب، يا إما كتكون اللي هي ريبونس immunitaire ناتوريل مناعة طبيعية اللي كيكونوا فيها لي الدائرة ديال الفاغوسيتوز بلي ماكروفاج، ولا كيكون عندنا ريبونس immunitaire هيمورال اللي كتتم بلي زونتيكور، ولا كتكون عندنا ريبونس immunitaire اللي هي سيلولير اللي تتم بلي لانفوسيت تي. دونك 3 ديال الحالات. في هذا التمرين كنعرفوا بأنه هنا اللي تدخل هما لي زونتيكور. دونك بطبيعة الحال هادي سي اون ريبونس immunitaire اللي هي humorale. Donc la réponse immunitaire impliquée dans ce cas est la réponse immunitaire humorale car elle se fait par l'intervention des anticorps لأنها تمت بواسطة مضادات الأجسام. Deuxième expérience, en dose, en fonction du temps, le taux d'anticorps antiflagelle apparu dans le sérum de la souris après 2 injections consécutives de flagelle de salmonelle à intervalle de 6 semaines. Le document 1 montre les résultats obtenus. إذا قمنا بمعايرة يعني بقياس نسبة مضادات الأجسام في المصل مع مرور الزمن بعد حقنين متتاليين بنفس المولد المضاد اللي هو لي فلاجيل دو سالمونيل من بعد 6 أسابيع. درنا حقنين متتاليين غنشوفوهم هنا في التجربة. درنا الحقن الأول هنا في الأسبوع الأول في الأول، والحقن الثاني تم بعد 6 أسابيع. لو سكون انجيكسيون هنا لو بروميير انجيكسيون. مزيان. En s'appuyant sur les résultats de cette expérience, décrire l'évolution du taux d'anticorps après la première et la deuxième injection du même antigène, flagelle de cette bactérie. المطلوب منا هو أننا نوصفو اش كنلاحظو. كتلاحظو هنا من بعد لا بروميير انجيكسيون كتلاحظو بأنه كاينة اون اوغمونطاسيون دو طو دونتيكور، ولكن هي واحد لوغمونطاسيون اللي هي فيبل مقارنة مع لوغمونطاسيون ديال لي زونتيكور من بعد ديال الحقن الثاني. لو دوزيام انجيكسيون كنلاحظوا بان كاينه اون اوغمونطاسيون اللي هي فورت، هنايا كاينه اون اوغمونطاسيون اللي هي فيبل اي لونت. هنا ما وصلنا لو بيك حتى من بعد 4 ديال الاسابيع، دونك احتاجنا مده طويله باش نوصلوا لهاد لو بيك هذا لاعلى كميه من بعد الحقن الاول. بعد الحقن الثاني وصلنا واحد الكميه كبيره جدا في واحد الظرف اللي هو وجيز. دونك هادي بعد الحقن الثاني كانت الاستجابه سريعه، في وقت وجيز وصلنا كميه اللي هي كبيره. بكل بساطه غنقولوا بانه دونك après la première injection le taux d'augmentation ou bien il y a une augmentation اللي هي faible, alors que après la deuxième injection on constate qu'il y a une forte augmentation. Donc après la première injection de l'antigène, on constate que le taux des anticorps augmente lentement et en petite quantité. لأن هنا تزادت الكمية ولكن ببطء من بعد 4 أسابيع، وكميات اللي هي قليلة en petite quantité. Après la deuxième injection de l'antigène, on constate que le taux d'anticorps augmente rapidement. في ظرف أسبوع واحد وصلنا كمية كبيرة، donc il augmente rapidement et en grande quantité وبكميات اللي هي كبيرة. سؤال B. Identifiez donc la caractéristique de réponse immunitaire mise en jeu. إذن أشنا هي الميزة اللي كتميز بها هاد الاستجابة المناعية؟ بطبيعة الحال ملي كيكون عندنا حقنين متتاليين ولاحظنا بأنه الاستجابة في الحقن الثاني سريعة
وبكميات اللي كبيرة كنعرفوا بأنه راه هنا كنهضروا على خاصية الذاكرة المناعاتية. Donc la caractéristique de réponse immunitaire mise en jeu est la mémoire immunitaire. Troisième expérience، إذن هنا التأثير ديال هاد البكتيريا ما كيبقاش عندها تأثير فواحد لو milieu qui contenant un sérum d'une souris vaccinée contre هاد البكتيريا. ما كيبقاش عندها تأثير ملي كنديروها فواحد لو sérum اللي هو موجه ضدها. Par contre, ce sérum n'a aucun effet sur les bactéries S. typhées responsables de la fièvre typhoïde. لأن هاد البكتيريا اللي هي S entéritidée ملي كنديروها فواحد لو sérum اللي هو ماصل موجه ضدها فيه لي زونتيكور اللي هو ضدها كيقضيو عليها. ولكن par contre هاد لو sérum نيت n'a aucun effet sur les bactéries S. typhées. ما عنده حتى شي تأثير على واحد النوع تاني ديال البكتيريا اللي مسؤول على لا fièvre typhoïde. اش كيعني هذا؟ que déduisez-vous des résultats de cette expérience؟ اشنو كتستنتجوا؟ إذن كنستنتجوا بأنه بما أنه هاد مضادات الأجسام اللي كاينين في هاد لو سيروم كيقضيو فقط على هاد النوع من البكتيريا اللي هو S. entéritidée وما كيقضيوش على S. typhée، يعني أنهم ce sont des anticorps اللي هما très bien des anticorps qui sont spécifiques مضادات أجسام نوعية. Donc on déduit que les anticorps sont spécifiques. Les anticorps antiflagelles ne peuvent neutraliser que les bactéries S. entéritidées. ما كيمكنلهمش يقضيو على شي بكتيريا أخرى من غير هاد الصنف هذا. السؤال 4. Le texte ci-dessous qui comprend un certain nombre de vides à remplir, recoupez les chiffres qui correspondent au vide du texte et après chaque chiffre écrire le mot ou à choisir parmi les mots suivants: les macrophages, anticorps, complexe humain, antigènes, plasmocytes, phagocytés, les lymphocytes B. عندنا هاد لو تكست وغادي نملؤوه بهاد نملؤوا الفراغات بهاد المعطيات. Donc lorsque les bactéries pathogènes pénètrent dans le corps sont activées. Donc ملي كيدخلوا البكتيريات اللي مريضة للجسم شنو كيوقع؟ دونك les lymphocytes B sont activés et se différencient en من بعد ما كيدخلوا هاد لي lymphocytes B وكيتكاثروا كيتفرقوا لأش. Donc ils se différencient très bien en plasmocytes كيتحولوا إلى بلزميات. هاد البلزميات اش كيديروا؟ ils sécrètent des anticorps. Très bien. Donc ils sécrètent des anticorps. Les anticorps circulent libres dans le sérum qui neutralisent ensuite اش كينوتراليزيو l'antigène. بطبيعة الحال عندك هنا إلا apostrophe نتا إلا ما عرفتيش الجواب بتقلب على دوك اللي فيهم لي فوايل. هنا أ مثلا ميمكنش دير إلا apostrophe لي ماكروفاج ولا إلا apostrophe كومبلكس ولا إلا apostrophe بلاسموسيت ولا إلا apostrophe. تيبقى عندك جوج اللي ممكنين هنا في هاد الحالة، يا إما أونتيكور ولا أونتيجين. دونك هنايا أونتيكور راه درناها هنا ils sont sécrétés par les plasmocytes. بقى لنا هنا شكون اللي كينوتراليزا اللي هما les antigènes. En s'y accrochant ils forment alors un. Donc les anticorps ملي كيتلاقاو مع les antigènes كيشكلوا لنا ce qu'on appelle le complexe humain. Donc un complexe رقم 5 un complexe humain مركب منيع كيشكلوا لنا واحد المركب منيع. دونك التجمع ديال لونتيكور مع لونتيجين كيشكل لنا واحد المركب اللي كيتسمى complexe humain. اي اش كيوقع لهاد لو كومبلكس؟ اي phagocyté يتم بلعمته. par quoi؟ par les macrophages بواسطة البلعميات الكبيرة. les bactéries pathogènes sont ainsi détruites. وفي الأخير هاد لي بكتيري كيوقع لهم تخريب. دونك إلى فيديو قادم إن شاء الله تعالى، وحظ موفق للجميع.